أعزائي الكرام، اليوم غادي نقدموا لكم درس جديد اللي هو لو برانسيب دينيرسي. المستوى جذع مشترك العلمي هو الدرس الرابع إن شاء الله هذا العام هذا. دونك لو برانسيب دينيرسي اللي هو مبدأ القصور. دونك غادي نبداو بليفي ديال فورس سور لو موفمون دان كور. دونك هنايا تو سامبلومون شفنا الدرس في الدوره الاولى ديال لا فورس وديال لو موفمون. دابا هذا الدرس هذا ديال لو برانسيب دينيرسي دونك جمعنا غادي نشوفوا لا ريلاسيون اونتر القوه اي الحركه، وغادي نشوفوا الا كان واحد الجسم تيخضع واحد القوه واش الموفمون ديالو واش غتبدل ولا لا، واش غتغير وكيفاش غادي تغير. داكور، دونك نبداو ان شاء الله. دونك عندنا اون فورس بو موديفي لو موفمون دان سيستيم، يعني واحد لو كور عندي واحد الجسم الا تعرض لواحد القوه لو موفمون ديالو واش غتبدل كما قلنا ولا لا. دونك دابا نبداو ببروميير اكزومبل. بروميير اكزومبل غنشوفوا لا موديفيكاسيون ديال لا فيتيس. دونك خدينا ان كور، خدينا واحد الكره ودرناها في سقوط حر، يعني في ان شيت في واحد لاشيت اللي هو ليبر. وهاد القوه، هاد الكره هذه غنشوفوا بانها كتطبق عليها واحد القوه اللي هي لو بوا ديالها هو وزن الجسم. وكنشوفوا هنايا انها كل ما كتقرب الارض كل ما هاد لي ديستونس هادو كيتزادوا بيسكو لي ديستونس كيتزادوا يعني لا فيتيس كتزاد، يعني كل ما الكره كتقرب الارض كل ما لا فيتيس تتزاد. هنا كنشوفوا لا موديفيكاسيون ديال لا فيتيس. غادي ندوزو لدوزيام اكزومبل وغادي نشوفوا لا موديفيكاسيون ديال تراجيكتوار ديال المسار. دونك هنايا عندنا ان بي دو فير، عندنا واحد لابي ديال فير الحديد. دونك هنايا كما كنشوفوا عندنا تراجيكتوار كان ريكتيلين. هنا باش درنا هاد ليمون هاد المغناطيس دونك التراجيكتوار ديالنا ولا كيرفولين، دوفيان كيرفولين. دونك هنايا سي اون موديفيكاسيون ديال المسار ديالي. دونك ندوزو ليكزومبل 3. دونك موديفيكاسيون دابا ديال تراجيكتوار بلس لا فيتيس. دونك هنايا تو سامبلومون عندنا واحد الكره ضربناها مع واحد لا ميور، مع واحد الحيط. دونك هنا باش ضربنا الكره مع الحيط دونك رجعات بواحد لا فيتيس ديفيرون والمسار ديالها تبدل. دونك كان ريكتيلين، المسار تراجيكتوار كان ريكتيلين، دونك فاش ضرب في الحيط تبدل تراجيكتوار. دونك هنا كنهضروا على موديفيكاسيون ديال تراجيكتوار بلس لا فيتيس. تري بيان. دونك دابا غادي ندوزو لو سونتر دينيرسي دان كور سوليد. دونك باش نفهموا لو سونتر دينيرسي دان كور سوليد دونك غادي نشوفوا دو سيستيم تري امبورطون في هذا الدرس ديالنا. دونك عندنا ان سيستيم ميكانيكمون ايزولي اللي هو سي ني سومي ا اوكين فورس، يعني باش يكون ان سيستيم معزول ميكانيكيا خاصو ما يخضعش لينا لحتى قوه، مي براتيكمون il n'existe pas le système isolé، يعني au moins le corps ou le système تخضع لو بوا ديالو، يعني impossible يكون واحد لو كور اللي ما تخضع لحتى شي قوه، au moins على الاقل خاصو يخضع الوزن ديالو. دونك ندوزو لو سيستيم pseudo isolé. Un système pseudo-isolé, tout simplement, si les effets des forces extérieures auxquelles il est soumis se compensent. C'est-à-dire la somme vectorielle des forces extérieures est nulle. يعني باش نقولوا بان ان سيستيم اللي هو بسودو ايزولي يعني خاص لا سوم ديال لي فورس ديالو ايكال واحد المتجهه منعدمه اللي هي زيرو. تو سامبلومون خاص سيغما اف اكستيريور يعني لا سوم ديال لي فورس اكستيريور ديالو كيساوي واحد المتجهه منعدمه. تري بيان. دونك ناخذ واحد ليكزومبل باش نفهموا هذا لو سيستيم ديالنا بسودو ايزولي. يعني ناخذ واحد لوطو بورتور اللي هو الحامل الذاتي سور لا طابل اكوساندير فوق واحد المنضده هوائيه افقيه اوريزونتال. est un système pseudo-isolé car il est soumis à deux forces R et P qui se compensent. Donc puisque ils se compensent يعني la somme ديالهم R plus P égale متجهه منعدمه. دونك هنايا تو سامبلومون خدينا واحد لوطو بورتور اللي هو هذا الحامل الذاتي على واحد لا طابل اوريزونتال، على واحد المنضده هوائيه. تري بيان.
دونك هاد لوطوبورتور دونك تو سامبلومون كتطبق عليه واحد الوزن ديالو اللي هو بي كما كتشوفوا هنايا، وعنده واحد القوه اللي هي ار، هو التاثير ديال لا طابل اللي هي اوريزونتال. دونك تو سامبلومون عندي لا سوم ديال بي بلس ار، ار بلس بي ايكالا متجهه منعدمه، يعني لا سوم ديال لي فورس اللي كيطبقوا على هاد لوطوبورتور ايكالا زيرو. دونك هذا سي ان سيستيم اللي هو بسودو ايزولي. عندنا هنايا هاد لا فوتو، دونك بغينا نبينوا لكم براتيكمون كيفاش داير هاد لوطوبورتور اللي هو هذا لوطوبورتور، وهذه هي المنضده الهوائيه. تري بيان. دابا غادي ندوزو للسونتر دينيرسي. دونك باش نفهموا مزيان لو سونتر دينيرسي غنديروا واحد لاكتيفيتي. Donc, on utilise un autoporteur équipé de deux éclateurs. Le premier A fixé sur son axe de symétrie et le deuxième B est fixé en un point de sa partie inférieure. هنا كيف ما كتشوفوا عندنا واحد لوطوبورتور كما قلنا عنده القوة R اللي هو التأثير ديال لا طابل اوريزونتال، وعنده واحد القوة P اللي هو الوزن ديال لوطوبورتور. تري بيان. هنا كما كتشوفوا عندنا واحد ليكلاتور A وعندنا واحد ليكلاتور B. هاد ليكلاتور A ليكلاتور B دونك غادي هما بالعربية هما المتفجرات، متفجر A متفجر B، ولو رول ديالهم هادو هما تي اونجستريو لينا دي بوين مواضع، دونك M0 M1 M2 ou bien A0 A1 et A2. تري بيان. غير هو هنا هاد ليكلاتور A اكسبري درناه ينتمي لاكس دو سيميتري، هذا اكس دو سيميتري اللي هو دلتا، اكس دو سيميتري اللي هو دلتا. دونك ليكلاتور ا درناه ينتمي لاكس دو سيميتري اللي هو دلتا، وخدينا ليكلاتور بي درناه في الجنب ديال لوطوبورتور، وغنشوفوا التراجيكتوار اللي غيدير ليكلاتور ا والتراجيكتوار اللي غيدير ليكلاتور بي تو سامبلومون. دونك pour cette raison غادي نشوفوا دوز اكسبيريونس. دونك اكسبيريونس نيميرو 1 et اكسبيريونس نيميرو 2. دونك اكسبيريونس نيميرو 1 اون لونس ان اوتوبورتور، كنشدوا واحد هاد لوطوبورتور هذا، دونك تنلونسيوه سون روتاسيون. دونك مع الفرق ضروري هاد سون روتاسيون سي تري امبورطون. دونك سون روتاسيون سور ان طابل كوساندير horizontale et on obtient l'enregistrement numéro 1. هنا في l'expérience numéro 2 donc on lance un autoporteur S avec rotation. Donc الفرق بين l'expérience numéro 1 et l'expérience numéro 2 هي في la rotation، الاولى sans rotation والثانيه avec rotation. حنا نشوفوا الفرق ما بيناتهم. Donc c'est la même chose donc sur une table à coussin d'air horizontale et on obtient l'enregistrement numéro 2. هنا كيف ما كتشوفوا بالنسبه للاكسبيريونس نيميرو 1 كنشوفوا ان ليكلاتور A ou bien le point A et le point B دونك في لونجسترومون ديالهم ديال لوطوبورتور عطاونا مسار مستقيم، تراجيكتوار ريكتيلين في A و تراجيكتوار ريكتيلين في B، هذا سون روتاسيون. مي دون ليكسبيريونس نيميرو 2 فاش درنا الروتاسيون دونك كيف ما كتشوفوا A بقى الغاست عنده تراجيكتوار ديالو ريكتيلي، مي بور لو بوين بي تراجيكتوار ديالها دوفيان كورفيلين. دونك غنشوفوا في لوبسيرفاسيون ان لو بوين A a une trajectoire rectiligne dans les deux expériences et le point B a une trajectoire rectiligne dans l'expérience numéro 1 mais une trajectoire curviligne dans l'expérience numéro 2. Donc on résume, donc chaque solide a un point spécial et unique appelé centre d'inertie noté G. Lorsque ce corps est pseudo-isolé mécaniquement pour un référentiel terrestre, son point G est en mouvement rectiligne uniforme. Donc mouvement rectiligne uniforme. Très bien. Donc هنايا غادي نشرحوا مزيان علاش درنا هاد لي دوز اكسبيريونس. دونك تو سامبلومون درنا كما قلت لكم درنا اكسبري درنا ان ليكلاتور ا اللي هو تنتمي لهاد لاكس دو سيميتري. دونك ليكلاتور ا دونك appartient لهاد لاكس دو سيميتري. داكور. دونك باش دونك اي بوين هنايا appartient centre de symétrie
يعني واخا l'autoporteur غادي lancer l'autoporteur soit en rotation soit avec soit en rotation soit sans rotation donc غتبقى لنا التراجيكتوار ديالو rectiligne et la vitesse constante يعني le mouvement يعني اي بوين خديناها في هاد تنتمي لهاد لاكس دو سيميتري اللي هو دلتا يعني كتبقى الموفمون ديال داك لو بوين كتبقى ريكتيلين انيفورم داكور هنا غادي نستنتجوا بان لو سونتر دينيرسي ou bien le centre d'inertie est confondu مع le centre de symétrie ديال une forme géométrique quelconque d'accord donc le centre d'inertie donc c'est la même chose que le centre de symétrie d'un corps usuel donc c'est très important وهنا بالنسبه للكلاتور بي دونك حطيناه في الجنب ديال في لو كوتي ديال لوطوبورتور يعني هنا تبدل المسار ديالو من درنا سو روتاسيون عطاني تراجيكتوار ريكتيلين من درنا افيك روتاسيون عطاني تراجيكتوار كيرفيلين يعني هنا ضروري خاص لو بوين تكون تنتمي لاكس دو سيميتري عاد كتعطيني عاد تتبقى في ميم تراجيكتوار سوا افيك روتاسيون سوا sans rotation. Très bien. Donc d'abord passons au principe d'inertie ou le principe ou la première loi de Newton. Donc on va lancer ديالنا ديال la loi donc ديال la loi ديالنا donc c'est Isaac Newton en 1687 qui énonça la première loi du mouvement. دونك هاد ليكسبير ديالنا او بيان العالم ديالنا هو اللي عالم فيزيائي دونك هو اللي اختار علينا او بيان هو اللي عطانا هاد لي لونسي ديال البرانسيپ دينيرسي او 1687 دونك شنو تيقول لنا هاد لي لونسي دونك هاد لي لونسي تيقول dans un référentiel galilien soit héliocentrique soit géocentrique soit terrestre هادو هما لي تيب ديال لي ريفيرونسيال اللي كاينين دونك un corps soumis à des forces qui se compense يعني جسم تخضع القوى اللي لا سوم ديالها ايكالا زيرو ولا متجهه منعدمه سوا تكون ايموبيل سوا تكون في حاله سكون دونك في ايكالا زيرو سوا تكون او موفمون ريكتيلين انيفورم دونك في ايكالا كونستانت اي ريسيبروكمون يعني يمكن لنا نبداو بلانفيرس يعني نقولوا بان الا كان عندي لو كور ديالي وبين لو سيستيم ايموبيل او بيان موفمون ريكتيلين انيفورم دونك لو كور دونك سو كور لا سومي ا دي فورس كي سو كومبونس داكور دونك هنايا غادي ناخذ واحد ليكزومبل باش تفهموا مزيان هاد لي دو بوسيبيليتي ديال ايموبيل او ديال او موفمون ريكتيلين انيفورم دونك خدينا واحد لا طوماط في دو بوزيسيون دونك لا طوماط خدينا هنا ايموبيل دونك اي سومي ا دو فورس بي الوزن ديالها ناخدو واحد لا كولور دونك بي اللي هي الوزن ديالها ديال لا طوماط اي ار هو التاثير ديال لو سول او بيان ديال السطح تري بيان دونك هنايا بيسكو لا طوماط ايموبيل دونك لا فيتيس ايكال زيرو دونك لا فيتيس ايكال زيرو لان لا طوماط هي في حاله سكون وهنايا طوماط او موفمون ريكتيلين انيفورم يعني لا طوماط دونك تخضع حتى هي لجوج ديال القوه دونك بي اي ار بي كما قلنا هو الوزن ديالها ار هو التاثير ديال السطح او بيان لو سول دونك في هنا ايكال كونستانت باسكو لو موفمون ريكتيلين انيفورم دونك هنايا عندي دو كا اللي تيشرحوا لي مزيان هاد لينونسي ديال اسحاق نيوتن دونك هنايا في طوماط ايموبيل في حاله سكون وهنا في حاله حركه دونك اون ريزوم دونك لو برانسيپ d'inertie هو si la vitesse est constante implique que la somme des forces égale متجهه منعدمه ou bien متجهه منعدمه ou bien zéro très bien donc quel que soit l'objet اللي عندنا تيكون immobile ou en mouvement rectiligne uniforme donc implique que pas de force ou bien les forces qui se compensent d'accord donc كاع les forces donc sigma ديال les forces égale متجهه منعدمه donc هذا هو l'énoncé de principe donc هنايا ضروري خصنا نحفظوا l'énoncé ديالنا
خصنا نحفظوا لان حاولت نعطيكم ان واحد لونسي اللي هو ريزومي مزيان ملخص مزيان. هنا عطيناكم ليكزامبل باش تفهموا مزيان هاد لي لونسي. وهنايا سي اون ريزومي سي اون relation mathématique donc V égale à constante implique que la somme de F les forces égale à متجهة منعدمة. Très bien. Passons maintenant au centre de masse d'un système, relation barycentrique. Donc ما فيها بس قبل ما نعرفوا لو سونتر دو ماس d'un système et la relation barycentrique نشوفوا quelques exemples ديال les centres d'inertie de quelques objets اللي هما usuels. Donc عندنا tout simplement عندنا غنشوفوا ان سفير، عندنا ان سيلندر، عندنا ان ديسك وعندنا انو. Donc كيف ما كتشوفوا هنايا لو سونتر d'inertie ديالو ou bien centre de masse est confondu avec le centre de symétrie ديالهم. Donc le centre de symétrie ديالهم هو le centre de masse ديالهم. Donc هنايا quel est le centre de masse G des systèmes suivants. Donc ناخذوا un exemple ديال un système. Donc هنا كيف ما كنشوفوا un système عندنا un cercle le centre d'inertie ديالها G et un rectangle le centre d'inertie ديالو هو G. Très bien. Donc هنا l'objectif ديال هذا الدرس اللي هو le principe d'inertie هو ماشي اننا نخرجوا ou bien déterminer la position ديال le centre d'inertie d'un forme géométrique اللي هو usuel. Non. جا هذا le principe d'inertie باش نخرجوا le principe d'inertie d'un système اللي parfois تيكون مكون من جوج من deux formes géométriques. Donc deux formes géométriques. Donc ما نقدروش نلقاو la position ديال le centre d'inertie إلا واستعملنا la relation barycentrique. Donc لابد من la relation barycentrique باش يمكن ليا نخرج le centre d'inertie d'un système اللي هو متكون من deux formes géométriques. D'accord. Donc هنايا كما كتشوفوا هنايا إلا لقينا ou bien لصقنا هذاك لو ريكتانغل مع لو سيركل donc il devient un système. Donc un système إلا بغينا نحدو مثلا لو سونتر دو سيميتري ديالو دونك خاصنا ضروري نستعملو لا رولاسيون باغيسونتريك. داكور. دونك هنا عطيتكم هاد لو سيستيم كما قلنا il est composé par un rectangle plus un cercle. دونك هنايا باش نحدد لا بوزيسيون ديال G اللي هو لو سونتر دو سيميتري ou bien لو سونتر دينيرسي ديال لو سيستيم كامل، يعني تنخدمو بهاد لا رولاسيون باغيسونتريك هي اللي كتخرج ليا ou bien كتعطيني لا بوزيسيون G ديال لو سيستيم. هنا باغ اكزومبل حطينا جي هنايا غير باغ اكزومبل دونك باش تفهموا فين تيكون جي. مي نورمالمون يقدر يكون في هاد لا بوزيسيون، يقدر يكون في هاد لا بوزيسيون. دونك هاد لا رولاسيون باغيسونتريك هي اللي كتحدد ليا اكزاكتومون فين يمكن لي نتراسي هاد جي. دونك باش نفهموا مزيان هاد لو سونتر دو ماس دان سيستيم et la relation barycentrique. Donc tout simplement on considère deux solides S1 et S2. Donc عندنا واحد deux solides. Donc عندي S1 et S2 tout simplement. عندي S1 لو بوا ديالو صغر من S2 لذلك غنشوفوا بانهم عندهم دو ماس ديفيرون. Donc M1 et M2. هاد les deux solides ils sont reliés par un tige ou bien une barre. Donc مرتبطين بعضياتهم soit بان تيج soit une barre. Très bien. Les deux solides aussi عندهم deux centres d'inertie donc G1 et G2. Donc هذا donc l'objectif هنايا كما قلنا هما نحسبوا لو سونتر دينيرسي ديال هذا لو سيستيم كامل يعني الجي، يعني غنشوفوا لا بوزيسيون ديالها سواء تكون هنا سواء تكون هنا على حسب. يعني الا خدينا تو سامبلومون الا خدينا واحد مثلا خدينا ان سونتر ايسي، خدينا واحد جي هنايا باغ اكزومبل وشدينا واحد الحبل مثلا هنايا وربطناه مع شي حاجه او هزيناه، دونك ما يكونش واحد ليكيليبر هنا. يعني ضروري غتكون الكفه لهاد لو كور اس 2 لانه هو الكبير. داكور. يعني هنايا حنا تنقلبوا على واحد لو بوين اللي الا هزيناه منا بواحد الخيط غيبقى واحد ليكيليبر. دونك هنا كنقلبوا على لو سونتر دينيرسي ديال لو سيستيم كامل. داكور. دونك لا كيسيون هنايا
La question est comment déterminer le centre d'inertie G de ce système. Donc tout simplement, déterminer le centre d'inertie G, خاصني ضروري la relation barycentrique. ضروري خاصني نستعمل هاد la relation barycentrique. Très bien. Donc la relation barycentrique, donc غادي نبداو بهاد la relation هادي اللي هي سيغما ديال I égale à 1 jusqu'à n. Donc غادي نمشيو من I égale à 1 jusqu'à n. هاد I هي لو نومبر ديال لي سوليد اللي عندي، لو نومبر ديال لو كور اللي عندي. باغ اكزومبل عندي كور S1 عندي S2، يعني I غتكون 1 و 2، يعني عندي هنا لا ماس ام اي فوا جي جي اي ايكالا متجهه منعدمه. يعني الا كانت هنايا واحد دونك حتى هنا غتكون واحد، كانت هنايا باغ اكزومبل دو دونك غتكون حتى هنايا دو. دونك هاد اي هادي هي هادي، وعندي لا سوم يعني الا درت عندي دو كور يعني ام ان جي جي ان، ها هي ام ان جي جي ان بلس، علاش هاد البلس هادي تو سامبلومون علاش عندي لا سوم، عندي لا سوم. دونك بلس ام 2 فوا جي جي 2 ايكال متجهه منعدمه. تري بيان. دونك هنايا تو سامبلومون باش نخرج لا بوزيسيون ديال جي، دونك خاصني نعتبر واحد لو بوين او كيلكونك عشوائيه دو ليسباس شوازي كوم اوريجين. دونك خاصني نعتبر واحد لو سونتر او كوم اوريجين باش يمكن لي نخرج لا بوزيسيون ديال جي. انا غير كان اون سيبوز هذاك او في ليسباس دونك كوم اوريجين باش يمكن لي نحدد لا بوزيسيون ديال جي. دونك تو سامبلومون كناخد هاد لا ريلاسيون هادي هي اللي كنتبازا عليها، كناخد هاد لا ريلاسيون وبويسكو خدينا او بانها هي لوريجين ديالنا، دونك كنحاول ندخل علاقه شارل على هاد المتجهه هادي وعلى هاد المتجهه هادي. دونك كندخل لو بوين او، دونك كما كنشوفوا هنا جي جي 1 غتولي هي جي او جي او او جي 1، وهنايا غتولي لنا جي او او جي 2. دونك دخلت او هنا ودخلت او هنا. تري بيان. دونك لا تو سامبلومون هنايا دونك هنايا نشرت هاد كوم اون ايكواسيون ولا شي حاجه. دونك ام 1 جي او بلس ام 1 او جي 1 بلس ام 2 جي او بلس ام 2 او جي 2. هنا تو سامبلومون جمعت اللي عندهم اللي هما فاكتوريزين باغ جي او هي ام 1 بلس ام 2، دونك عملت هنايا بجي او، ولا ام 1 او جي 1 اللي هي هادي بلس ام 2 او جي 2 اللي هي هادي تو سامبلومون. هنا في ليطاب سويفونت شنو درت؟ هاد ام 1 ام 2 جي او ديتها لوطخ كوتي. دونك بيسكو ديتها لوطخ كوتي وهادشي شفناه في لي زيكواسيون، دونك تبدلات الاشاره ديالو. دونك ولا من بدينا ليه ولا موان ام 1 بلس ام 2 جي او. تري بيان. دونك دابا غادي نشوفوا بان ام 1 او جي 1 بلس ام 2 او جي 2 ايكال ام 1 بلس ام 2 او جي. هنا تو سامبلومون بيسكو هنا مشات هاد الموان، دونك بيسكو مشات هاد الموان دونك جي او il devient او جي، يعني لو سونس اوبوزي. يعني حنا قرينا بان جي او ايكال موان او جي، يعني هاد الموان مشات مع الموان دونك ولات هنايا بلس. داكور. دونك هنايا تو سامبلومون هاد لا ريلاسيون هادي دونك يمكن لي نخرج منها واحد لا ريلاسيون اللي هي تري امبورطون اللي كنعتمدوا عليها باش نخرجوا لا بوزيسيون ديال لو سونتر دينيرسي. دونك هاد لا ريلاسيون هادي اللي هي تري امبورطون. دونك او جي ايكال ام 1 او جي 1 بلس ام 2 او جي 2 ديفيزي بار ام 1 بلس ام 2، وهاد لا ريلاسيون جبدناها بهاد الطريقه. دونك هنايا بغيت تو سامبلومون بغيت نبين لكم هاد ليكواسيون ديال لا ريلاسيون باغيسونتريك، بغيت نبين لكم منين جات ولي زيتاب ديالها كيفاش درناها. مي نتوما تو سامبلومون يسوفي باش تكونوا حافظين هاد لا ريلاسيون هادي اللي غادي تطبقوها في التمارين ديالكم. داكوغ، اللي غتطبقوها ان شاء الله في التمارين ديالكم. وبالتالي غنكونوا سالينا هاد الدرس ديالنا ديال لو برانسيب دينيرسي. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا الدرس، وكذلك كنتمنى انكم تدعمونا بالاشتراك في القناه سيونتيفيك تالنت وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. ونتلاقاو في فيديو اخر
وفي درس آخر جديد إن شاء الله.